السلام عليكم اعزائي المشاهدين، اهلا بكم في حلقه جديده من سمارت كيتشن. النهارده هنعمل طاجن لسان العصفور، سهل ولذيذ وحاجاته كلها. واحنا لما بنيجي نعمل طاجن لسان عصفور كده كده بيبقى عندنا خضار، عندنا رز، عندنا شوربه، عندنا لحمه، في توابل موجوده في البيت، فبنعمله على طول بالحاجات اللي جاهزه دي. مش بنقعد نبداه، يعني مش حاجه احنا بتتعمل لوحدها في يوم يعني. تمام. فاحنا دلوقتي عندنا رز، عندنا لسان عصفور متحمر جاهز اهو. تمام. عندنا لحمه مقطعينها قطع، عندنا خضار برضو مستوي نص سوا اهو، مثلا عندي اي خضار بقى موجود يعني. تمام. لو ممكن فلفل بس الوان على طماطم على بتاع اي حاجه موجود. عندنا قطعه زبده، عندنا حبهان، وعندنا ورق لوري وفلفل اسود وملح وشوربه طبعا. هنبدا نعمل ازاي؟ هنبدا ناخد لسان العصفور بتاعنا كده في الطاجن بتاعنا ده اهو. تمام. هنبدأ ناخد اللحمة بتاعتنا برضو نحطها عليه. الخضار بتاعنا، ورق لورا والحبهان طبعا، سنة الفلفل الاسود بتاعنا، سنة الملح. الخضار طبعا لازم يكون فيه صلصة، انا الخضار عشان كان فيه صلصة فمش هحط، والشوربة في نفس الوقت عليها صلصة. هاخد الشوربة بتاعتي برضو، بسم الله. ممكن معلقة زبدة زي كده، قطعة زبدة زي كده اهي. تمام. بعد كده هدخله الفرن واطلعه ان شاء الله. لما يطلع هوريه لكم. طاجن لسان العصفور خلاص خلص، هو بدأ ينشف وخد وش بتاعه زي ما احنا شايفين. هنبدأ لو شايفين كده، بسم الله ما شاء الله، لسه سخن اهو، اللحمه جواها اهي برضو. هنبدأ ناخد كده ونغرف في الطبق زي ما انتم شايفين كده. تمام. ده يا جماعه بس عشان في نقطة بس، ده اسمه طاجن لسان عصفور مش شوربة لسان عصفور، فده بيتاكل كده. انت بقى عجبك على كده شغال، مش عجبك على كده فممكن تبدأ ايه تزود شوربة وتشرب. انما ده طاجن، ده بيتاكل، ده ما بيتشربش، يعني لازم يبقى كده. تمام كده. احنا كنا حاطين طبعا على الرف اللي تحت في الفرن، على الرف اللي تحت خد وش وعمل زي ما انتم شايفين كده، استوى كله ما شاء الله. الرز بتاعه استوى واللحمه بتاعته استوت والخضار بتاعه مستوي اهو. يا ريت لو عجبكم الفيديو تعملوا لايك وسبسكرايب وانتظرونا دايما في كل جديد. متشكر جدا ليكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.